الكفاية من الظالمين، من دعاء لموسى عليه السلام. لا إله إلا الله الحليم الكريم، لا إله إلا الله العلي العظيم، سبحان الله رب السماوات السبع ورب الأراضين السبع ورب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أدرأ بك في نحره، وأعوذ بك من شره، وأستعينك عليه، فاكفنيه بما شئت.